Bakın. بطاطا قطعة شرايح صغيرة، شوية من spicy حارة، فلفل أسود من شوية، وبعدين نضيف له ملح. نفس الطماطم والثوم، أضيف له خاشوقة معجون، وأضيف له نصف خاشوقة ملح ونصف glass ماي. ضفت له نص glass ماي، خليه يستوي ويلحم سوية. حامض رمان أضيف له شوية، يعطي نكهة طيبة. نجي الماي الحامض أضيف له شوية، شوية بهارات في نكهة طيبة. بالأخير ضفت له الملح. عم تستوي اللحمة، خضار soup بلحم وشوية ماي. أنا مو أريد سباجيتي. طلبوا من عندي نفس طبق الزلاطة، حضرته لهم، حبوه. هاي السباجيتي والقيمة، أتمنى تعجبكم. هذا لليوم.